عمرك سألت نفسك ليه لابوبو بالذات؟ هو ليه في ناس حياتها اتدمرت بعد ما اشترت عروسة شكلها بريء وكيوت؟ تخيل تدفع كل اللي عندك عشان تشتري دمية وتكتشف انك اشتريت لعنة بفلوسك. لو قلبك جامد كمل للنهاية، لأن اللي هتحسه النهاردة بشخصية لابوبو مش بس رعب، ده خطر ممكن يحصل لك. الفلوس كانت بتتشال جنيه ورا جنيه وسط مصروف صغير. ليه؟ عشان حلم واحد، عروسة لعبة زي اللي كل البنات نفسها فيها. بس أنا كان عندي هوس باسم لابوبو، العروسة اللي كل بنت على تيك توك ويوتيوب بتحكي عن شكلها البريء المريب. في يوم عيد ميلادي أخدت الفلوس وطلعت على المحل، لقيتها واقفة في الباترينا تضحك، عينها زي الزجاج، شعرها ناعم ووشها وردي وجميل بشكل يطمن. بس كان في حاجة غريبة في عينيها، لمعة كده تخض وترعبك وانت مش فاهم ليه. صاحب المحل لما شافني ببصلها كتير وشه اتغير فجأة. ما تاخديش اللعبة دي. ليه يا عمو؟ اسمعي الكلام، في بنات رجعوا العروسة دي أكتر من مرة وكلهم حصل ليهم حاجات غريبة، بس العند غلبني وأخدتها معايا وروحت البيت. ساعة إصرار هتكسر سنين رعب بعدها. كل حاجة كانت ماشية عادي، حطيت لابوبو فوق المكتب وألعابي كلها حواليها. بالليل لما الدنيا سكتت والبيت نام بدأت أول حاجة غريبة، كلام خافت جاي من جنبي. افتكرت أخويا بيهزر معايا، بس لما بصيت الأوضة فاضية، العروسة لسه مكانها بس إيديها فجأة متغيرة زي ما تكون إيد بتشاور عليا. لمبة النور قادت وانطفت لوحدها، وحسيت بحاجة بتزحف على الأرض ناحية سريري، وبرغم خوفي حاولت أطنش وانام، لكن كنت كل ما أغمض عيني أسمع ضحكة خافتة، صوت خشن مش بريء زي ما شفت على وشها الصبح. صحيت الصبح لقيت وشي متغاطي بكلمة مكتوبة بقلم شمع أحمر: العب معايا. سألت أمي لو حد جه أخويا بالليل، قالت لي كلهم نايمين من بدري. باب الأوضة ما كانش مقفول كويس، وأول ما خرجت لقيت قطة جيراننا قاعدة قدام الباب بتنعر وتبص للعروسة. أخدت لابوبو معايا الصالون، وكل ما نزلها على الكنبة تقع لوحدها كأنها بتتحرك بإرادتها. لما جيت أشغل كرتون على الموبايل لقيت شاشة سودة وظهرت كلمة ملكش غيرنا. بالليل أبص تلقائيا في المراية بشوفني واقفة ورايا العروسة بتضحك، سنانها واضحة أكتر وخشنة. جريت من الأوضة وصرخ أجيب أمي وبابا. رجعنا نبص ملقيناش غير انعكاسي وبس. من اليوم ده بدأت الأحداث تزيد، نور بيتقطع فجأة، الأصوات تزيد بالليل، ولاقي حاجتي بتتهز وتتقلب، وأمي بتحلف إنها بتشوف طفلة صغيرة بتجري في الكوريدور، شعرها طويل وسايب زي لابوبو بس وشها مش باين. كلام على النت كله مرعب، بنات كتير بتحكي بنفس القصة. واحدة في القاهرة قالت إن أختها الصغيرة اتكلمت فجأة بصوت رجالي وهي ماسكة لابوبو. واحدة تانية حلفت إنها حاولت تبيع الدمية، تاني يوم حصلت لها حادثة بغرابة، ولما رجعت البيت لقت لابوبو رجع مكانها تاني. في يوم قررت أخبي العروسة في قبو البيت. تاني يوم صحيت لقيتها مكانها على السرير وجنبها ورقة كاتبالي: لو سبتيها تاني هتنامي للأبد. ما كانش ينفع أسكت، لازم أتصرف. دورت أونلاين لقيت شيخ بيقول ممكن تقرأ آيات معينة وتدفن الدمية في تراب مقبرة. استجمعت شجاعتي ورحت المقابر بالليل أنا وأبويا ودفنا لابوبو تحت شجرة كبيرة. رجعت البيت حسيت براحة لأول مرة من أيام، بس فجأة صوت مزيكة الأطفال القديمة
شغلت لوحدها من العروسة. شريط كاسيت أنا وعيلتي محدش شافه قبل كده. طلعنا ندور، لقينا الصالون مليان رسومات أطفال ولابوبو راجعة مكانها. التراب متوسخ عليها كأنها مشيت برجليها، وواضح إن لابوبو مش لعبة عادية. أمي يومها حكت لي إن جدتي كانت بتحكي عن دمية شبه دي، بيقولوا إن صنعتها ماتت بسبب تعاويذ سحر أسود، وكل عروسة على شكلها بيجي معاها كيان خفي. دايماً الضحية طفلة وحيدة أو شخص فقد حد غالي. الكيان بيعيش على الوحدة والخوف، وكل ما تهرب أكتر هو يتغذى ويقوى. الليل دخل عليا أبرد من أي قبل كده. ألاقي ظلال كتيرة بتجري في البيت، صوت طفلة بتنادي العب معايا العب معايا. الكوابيس بقت حقيقية، إيدي بتهز لبره السرير وأحس بقوة جامدة بتشدني. حسيت بخنقة وصوت بيهمس في ودني. اللي بيشوف القصة ممكن يكون الضحية الجاية. في اللحظة دي انعكاسي في المراية تحول لوجه لابوبو. ضحكت ضحكة مرعبة وصرخت الصرخة أخفت صوتي للأبد، والدنيا سكتت. صحيت، ولا كأني كنت في حلم ولا كابوس، لكن العروسة لسه موجودة على المكتب مبتسمة لي، وجنبها ورقة مكتوب عليها الدور عليك. لو انت مكان بطل القصة كنت هتعمل ايه؟ اكتب توقعك أو قصتك المرعبة في الكومنتس، ودوس لايك واشترك في القناة قبل ما لعنة لابوبو توصلك.